سؤال: إذا كان لديك ارتفاع نقطة A عن مستوى سطح البحر اللي هو 0 قدامنا، قم بعملية لمعرفة ارتفاع النقطة B عن مستوى سطح البحر، وذلك بواسطة تيودوليت وستاديا الأفقية. المسافة الأفقية بين نقطة A نحن بنعرف نطلعها بواسطة التيودوليت بالفورميل اللي كلنا نحن بنعرفها. أما ارتفاع نقطة B عن سطح البحر فيتم بمعرفتنا الزاد الأنجل زينيتال، هذا تيودوليت على موضوع على نقطة A قدامنا، وبالتالي الأنجل بيتا زد وبيتا. altitude de B هي altitude de A، ارتفاع نقطة A المعروفة، بلس HE، هذا هو ال HE، بلس دلتا H موان HS. شو هنن هاللي عم نحكيه؟ ال HE هو علو التيودوليت، هوتور دانستريمون، الانستريمون اللي عم نستعمله هو التيودوليت هنا. ال HS هذا ال HE علو الجهاز. ال HS هو علو الستاديا، ارتفاع الستاديا اللي حطينا على النقطة B. altitude de A هو ارتفاع النقطة A عن سطح البحر. دلتا H هو فرق الارتفاع بين رأس الجهاز، مستوى رأس الجهاز، ومستوى رأس الستاديا. زي ما نشوفه من هون خط من رأس الجهاز على الخط اللي هون هو رأس دوران ستاديا، وهون رأس دوران الجهاز نسميها دي اش. فإذا دلتا اش بهاي الحالة صار معنا تريانجل، تانجنت بيتا، هذا هو هون البيتا من هذا الخط إلى خط الديستانس هوريزونتال كمالة الزد لهون. دلتا اش فرق الارتفاع هي بنطلعها بواسطة الفورميل اللي معناها تانجنت بيتا بتساوي دلتا اش على ديستانس هوريزونتال، امبليك دلتا اش اللي عم طلعها هي ديستانس هوريزونتال فتانجنت انجل بيتا. مثال على ذلك هو قدامنا الاكزامبل، معنا altitude de A عن سطح البحر معروفة، ديستانس هوريزونتال عرفناها، هوتور دانستريمون دو تيودوليت معروفة، الانجل بيتا عطانا اياها، الانجل زد معروفة، والاش اس هوتور دي ستاديا معنا اياها. بواسطة الفورمولات اللي قدامنا نقدر نطلع دلتا اش فرق الارتفاع، ومن خلالها فينا نطلع الالتيتود دو بوان بي. بهي الطريقة إذا معنا ستاديا وتيودوليت وباقي الإليمنت تبع الفورميل فينا نطلع ارتفاع نقطة B بالنسبة لنقطة A عن ارتفاع مستوى سطح البحر.